أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله. ما شاء الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله. ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون
ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما شاء الله ما شاء الله. ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان يا أيها الذين آمنوا اذكروا اذكروا الله ذكرا كثيرا. ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا
اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام. ما شاء الله ما شاء الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم. नारे तकबीर, शान
मोहम्मद मुस्तफ़ा, अज़मत कुरान, अज़मत सहाबा, मौलाना अमजद सईद कुरैशी साहब। तिलावत जारी रखें, तिलावत जारी रखें। माशाअल्लाह, هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
ولا تطع الكافرين وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع عنهم وتوكل على الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع عنهم وتوكل على الله. ما شاء الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا ما شاء الله. نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن. ما شاء الله. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد